العمر إلك سيد كمال. قال جارك حج محمد توفى. طول عمرك. قال قلبه ما تحمل. والله هيك الظاهر. نياله على هالموتة. ايه الله يرحمنا ويرحمه. المهم أنا مرت أخبرك على التليفون، بس فهمت من يومين إنه الأولاد بغيابي ساووا طلبية خيط من أوروبا. ايه؟ 50 طن، رايدين يزتوا نصها بالسوق. بعد أسبوع رح تصل على حلب. هدول منين عم يجيبوا المصاري؟ من عند اليهودي إبراهيم. أخذوا مصرات لشهرين بس، لهيك رايدين يزتوا نصها بالسوق ويبيعوا نقدي ويدفعوا لإبراهيم. لحمة هالولاد عم يخبصوا. ايه؟ ان شاء الله بيوقعوا على راسهم. انا ردت اخبرك مثل ما اتفقنا. شوف بقى اللي لازم. الله يعطيك العافية يا استاذ عدي. انت غالي علي كثير سيد كمال. ايوه ايوه معك حق. ايوه تفضل استاذ، هي الفرقة. يسلموا. دفعة. يسلموا. السلام عليكم. مع السلامات. شكرا. الله يعطيك العافية.